يوتيوب. السلام عليكم، معكم عمر وردي. فيديو جديد اليوم. كيف قريتوا في العنوان، غادي ندير لكم حصة تمرين عزلت فيها 4 ديال التمارين اللي غيعاونوكم تحرقوا بزاف ديال الشحمه. خاصكم bien sûr غير تكونوا كتعطيو حتى نتوما ال max ديالكم، و bien sûr ما نخافش حيت انا عارف les abonnés ديالي كيترينيو motivés، كيموتوا على l'entraînement. وهاد الحصة هادي bien sûr تقدروا ديروها في اي قنت. انا قررت نديرها في السطح حيت خصني filmer، donc normalement كنديرها في البحر ولا في شي parc باش المهم يكون عندي l'espace كثر، mais bon ماشي مشكل، في السطح حتى هي دايزه. et voilà، donc ما تنساوش الدراري كالعادة ملي تبغيو ديروا اي حصة تمرين خصكم تسخنوا. donc هادشي اللي غادي ندير 5 minutes d'échauffement وغادي نبدا الحصة ديالي. Alors من بعد ما سالينا l'échauffement الدراري 5 دقائق حتى ل 10 دقائق بحال هكا، غادي نبداو الحصة ديالنا ديال التمرين. وغادي نبداو باول تمرين اللي هو sprint. sprint بالعربية هو الجرا بواحد المجهود اللي هو عالي شوية. علاش؟ حيت ما غاديش نجريو ب 100%، ما غنعطيوش الجهد ديالنا كامل من البداية، حيت غادي نجريو pendant 10 minutes، ولكن غادي نرتاحوا bien sûr فيها. donc غادي يكون جرا راحة جرا راحة جرا راحة، و bien sûr الراحة غادي تبدل على المستويات ديال كل واحد. باقي 10. العذاب والله الا العذاب. Bon alors l'entraînement ساهل الدراري، كيف شفتوا l'entraînement ساهل ما معقدش بزاف، اربعة التمارين ممكن ديرهم في اي قنت. ونبداو بال exercice الاول sprint. هذا exercice واعر بزاف حيت كيخدم الجسم كامل وبالاخص الفخاد، و sprint مزيان la musculation حيت كي muscler الفخاد. D'ailleurs الا شفتوا كاع الناس اللي كيديروا les athlètes اللي كيديروا sprint كلهم تبارك الله صحاح. و exercice الثاني درت هو les burpees. كيف شفتوا burpees صعاب بزاف ولكن vraiment كيطاكسيو بزاف الجسم ديالك، يعني كتحرق بزاف les calories. و l'exercice الثالث كان هما les fentes. هنايا les fentes كيخدموا les quadriceps بزاف، ال fessiers. هذا exercice ضروري surtout ليكم البنات اللي كنتو بغيتو تخدموا لتحت بزاف. و l'exercice الاخر كان ديال les abdos، وتا هو مخير باش كي renforcer الجسم كامل كيصحو. و voilà donc كيف شفتوا l'entraînement ما طويلش بزاف، حسبت الوقت ديالي درت فيه ثلث ساعة. وعلى حسب المستويات ديالكم زعما الا شفتي راسك avancé بزاف حاول دير هذا l'entraînement في اقرب وقت، ولا زيد في les répétitions. Donc voilà كالعادة ديما الواحد خصو يصعب، حتى حاجة ما سهلة الدراري. ونتمنى الفيديو تكون عجباتكم، وما تنساوش تابوناو la chaîne، تلايكيوها وتبارطاجيوها sur Facebook. ومن هنا prochaine vidéo ان شاء الله. ما تنساوش تاكلوا ترينيو وتنعسوا، ان شاء الله في رزقكم.